السلام عليكم. فيديو جديد اليوم ان شاء الله نتقاسم معكم شنو درت في هذا النهار. بالنسبة لهاد البطيبيطات راه درتهم بالشحمه والكفته، راه خليتهم في الفيديو السابق في فيديو بوحدو باش هكا يبان لكم ويبقى هكا ما يدخلش في الروتين. صافي، هنايا طيبت البطبوط ودزت درت الحريره، جمعتها درتها في الكوكوط ودزت شعلت الفاخر. كان نهار فيه الشتيوه وضروري من الحريره، كما تعرفوا الشتيوه مع الحريره يا سلام. صافي، وانا صراحة تيعجبني هكا في رمضان نستخدم الفاخر، كيعطي واحد الجو زوين في الدار ومن نيت تسخن الدار. صافي، درت الحريره كطيب عليه، من بعد حيدتها ودرتها غندورها فوق البوطه وفوق الفاخر اللي مازال باقي شاعل درت التقليه. هنا كما تشوفوا كنطيب في البطبوط، مازال كنكمل فيه وكندور معايا في الحريره. صافي، هنا درت التقليه حتى هي كطيب على الفاخر اللي كان مازال باقي شاعل. وهذا هو الروتين ديال هذا النهار. كما شفتوا التقليه جات معلكه ولذيذه، صراحة جات فنه. كان هذا هو الفيديو، نتمنى يعجبكم.